طلبتوا مني بال comment طريقة ال naan bread الهندية، تعالوا تنحضرها سوا. أول شي عنا حليب فاتر، حط فيه ملعقة كبيرة خميرة و3 ملاعق سكر، وبخلطهم وبتركهم على جنب 10 دقايق. صرت اكتب كل شي على الدفتر كرمال اذا حدا سألني شي سؤال بال comments كون ready. كوبين وربع من الطحين، رح نضيف لهم نص ملعقة ملح، ملعقة صغيرة baking powder، نضيف على الخميرة ملعقتين زيت وربع كوب لبن، منيح، وبزيدهم على الطحين وبعجنها ل10 دقايق. هيك بتصير بعد 10 دقايق. سكر عليها ومنريحها لساعة. هيدا عجينتنا بعد ساعة. مديت العجينة بالطول وقطعتها لثمان قطع وريحتها ل10 دقايق، وبعد هيك رقوها بالشكل يلي انتو بدكن اياه. خلصت الكمية كلها، وبشوية زيت على نار متوسطة بتحطوا العجينة حتى يطلع لها bubbles، وبس يطلع لها بتبرموها على تاني ميلة لحتى تتحمر. وبتحضروا على جنب زبدة مع توم وكزبرة خضرا وبتدهنوها، بتقدموها مع كل أنواع الأكل الهندي، وصحتين.